السلام عليكم، أهلا بكم في تقارير الذهب. النهاردة هنشوف مع بعض أحدث الأسعار الدهب في السوق لحظة بلحظة، وهنعرف هل الأسعار طلعت ولا نزلت النهاردة. السلام عليكم، ومعانا النهاردة أسعار الذهب اليوم 5/10/2025 في تعاملات الصباح. ومعانا النهاردة سعر الجنيه الذهب حقق سعر الشراء 41760 وسعر البيع 41640. ومعانا عيار 24 سجل سعر الشراء 5965 وسعر البيع 5948. ومعانا عيار 22 سجل سعر الشراء 5468 وسعر البيع 5453. ومعانا عيار 14 سجل سعر الشراء 3480 وسعر البيع 3470. ومعانا عيار 18 النهاردة سجل سعر الشراء 4474 وسعر البيع 4461. ومعانا عيار 21 الأكثر انتشارا في مصر سعر الشراء 5220 وسعر البيع 5205. ودي كانت الأسعار معانا النهاردة. تستنوا إن شاء الله في الفيديو بتاع بكرة مع تغير الأسعار الجديدة. ما تنساش تشترك في القناة عشان تعرف كل جديد.